يلا. وينك؟ ما رايحة. okay في واحد، في واحد، في واحد. دير بالك دير بالك دير بالك. كفو كفو والله وقفت. حلو. ما يا جماعة والله جاي جاي جاي. يلا مساعدين تمام. بس انا مشكلة ما في عندي ثلج. ما معك ثلج؟ ما اخذت ثلج. عم يكسر الثلج هاد يا الله. لا بس ما يلا نور تخبي يا الله. تخبى. طيب okay تعالي. ايوه ايوه تخبي في ثلج يا عيني عليك. مرحبا شباب بنات، كيف شلونكم؟ تكونوا بخير. طبعا يعني حالكم قبل بداية هذا الفيديو صلى حبيب محمد عليه الصلاة والسلام. فيديو اليوم يا جماعة الخير هو اللي هو انا واختي. طبعا يا جماعة اخر فيديو سويناه انا واختي الصغيرة كان تقريبا من شي شهرين، والتعليقات والله يا جماعة الخير يحسوني من الجزء الثاني، يحسوني من الجزء الثاني. ففيديو اليوم يا جماعة الخير انا واختي بس بطريقة مختلفة غير عن الفيديو الماضي. هالمرة يا جماعة اختي علمناها تلعب شوي، وعلمناها كيف تمشي وكيف تنط، وهالمرة هي راح تلعب في التليفون وانا راح العب بال PC، ومهمتي انها ما تموت في ال game، اني انا احميها وناخذ ال booyah وهي تضل عايشه. فالله يسعدكم يا رب. فيلا يا نور شو بتحبي تحكي؟ كيفكم؟ يلا قولي كيفكم. كيفكم؟ لا علي صوتك يلا. كيفكم؟ لك سلمي سلمي سلمي. ايه؟ حطوا like. علي صوتك علي صوتك يلا. حطوا like. ايه؟ like وفعلوا الجرس. okay يا جماعة يعني حطوا like وسووا اشتراك، بس ما بعرف ليش خجلانه. فيلا يا نور. بس قبل بداية الفيديو يا جماعة الخير جايب لكم قناة اخونا صقر، خلينا ننتقل انا وياكم لقناه اخونا صقر. okay يا جماعة الخير مثل ما شايفين هاي قناة اخونا صقر FF. طبعا يا جماعة صقر بينشر لقطات جلد solo squad، وبينشر فيديوهات عن اعداداته مثلا، ومثل ما شايفين يا جماعة الخير شو محتوى الشاب، بينشر لقطات جلد وبينشر جيمات play. ف okay يا جماعة الخير يعني هو الشاب بالمختصر محتواه جلد، وما شاء الله يا جماعة الزلمة جلاد. فيلا خلينا نشوف لنا لقطة له. okay معه SKS. okay دمه 2 كفو. okay يا وحش والله عاش. يا اسطورة والله كفو. okay دم 1 يلا يلا. والله كفو والله كفو، شال squad كامل والله عاش. فمثل ما شايفين يا جماعة الخير هذا هو لعبه، وفيديوهاته كلها عبارة عن هيك لقطات جلد. فبتمنى من الكل ما يقصر معه، بتمنى يا جماعة الخير الكل يشترك في قناته ويضغط like على هذا الفيديو ويكتب له من طرف حسونه. الله يسعدكم يا رب. وهلا بترككم مع الفيديو مشاهده ممتعة. ف okay يا جماعة الخير يلا خلينا نفوت. حط ال ready يا نور. قول لها قول لها والله كفو. يلا. فيلا يا جماعة الخير okay نور حط ال ready يلا. ما نحط ابدا. شو؟ نحط ابدا. لا نحط ready نحط ready. okay هيك نحط ready يلا. okay بس خلينا نحط ranked، ارجعي حط ready يلا. سوي دي وحط ready كفو. فيلا حط لي بنات ما عجبتني شخصية. اي ما عجبتك شخصية يلا okay. طيب ثواني بس. بدي هي. هي هي ما حلوة هي. خدي كيلي احلى شي كيلي. I love feeling the wind in my. okay يلا يلا حط لك شعرات حلوين. انا بنقي. انت بتنقي؟ طيب يلا نقي. خلص على هذا. هذا حلو. okay والنظارة بتحبي تغيريه ولا لا؟ بحب. شوفي هي حلوة، ها هي حلوة شوفي. هسه okay الضحكة دي يخرب بيت. ذوقك ما حلو يعني الصراحة. طيب okay يلا. wow wow عم بتسلك لحالها يا جماعة على اساس انه هي okay. حلو هذا اللبس. هيك خلص لبسك تمام هيك؟ okay تغير البوت يلا غيري. okay خلصت. كفو والله كفو يلا. طيب ثواني بس شوف غير يلا خليها تخرج. لسه لسه ما لسه ما تغيرت شخصية. okay ثواني بس. طيب okay بلي الدعوة. طبعا يا جماعة الخير هي فايتة في حساب اخوي محمد نور اسمر. اوه الشياكة. okay فيلا الله يا نور الله. فيلا نبلش بسم الله. طبعا يا جماعة الخير هي ما بتعرف تلعب طاول، فبس علمناها كيف تمشي وكيف تنط، اما ما بتعرف لا تضرب ولا تلوت ولا شيء. فيلا يلا والله كفو والله عم تمشي. okay الله حيو. ايه كفو. هذا انا هذا انا هذا انا. تضربك. okay بدي اروح افوت على المغرب. يلا نزلنا. هاي الطيارة حلو. خلينا ننزل. اعطيني النزول نور اعطيني النزول يلا. طبعا يا جماعة هي ما بتعرف يعني لسه ما بتفهم في ما بتفهم شيء ب Free Fire. وين؟ تنزل انت؟ يلا رح ننزل، رح ننزل هنيك اخر المنطقة. يلا بعيدة عشان نلوت وننزل على البرازيل. تمام يلا كيف نزلت انا. نعم نزلت معه. نزلتك. يلا يلا نور خلينا نلوت. خدي سلاح. تمام بس نوصل خدي سلاح، بعدي عني خدي سلاح لوتي هنيك وانا بلوت هون. يلا كيف؟ شو؟ لقيت تلج. شو نور؟ لقيت تلج. حلو والله لقيت تلج والله كفو والله ما بتعرف. okay معاك sniper نور، بدي sniper معلش. معلش تعال عندي. يلا جاي والله كفو والله يا جماعة، هاي أول game إلها free. okay عم طلع هون يعني متعود الكاميرا تكون هون. طبعا يا جماعة والله أول game إلها يعني وما بتفهم شيء يعني، بس هي بقى بتتفرج على فيديوهات حافظاني التلج وحافظاني finish وحافظاني بس هي أول game إلها، أول مرة بتجرب Free Fire. okay نور اعطيني ال sniper، يلا اعطيني اياه، اشلفي لي اياه. بتعرف تشلفيه؟ لا مش هتعرف مش هتعرف مش هتعرف. طيب ثواني بس، تحية هيك. يلا اشلفيه. هاد؟ هذا هو، يلا اشلفي لي اياه. لا لا هيك اضغط عليه، اشلفيه هيك. يلا اشلفي هاد كفو. يلا كفو. okay خدي هذا السلاح انتي، خدي. يلا خدي السلاح. okay والله يا جماعة رح اتعذب كثير بهالتحدي. okay يلا لوتي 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 كمان لوتي لوتي عشان ننزل على البرازيل. لوتي يلا. يا جماعة والله رح اتعذب. اخذ سلاح ثاني. ولعت. انا هون، انا هون، شوفيني انا هون. يلا يا جماعة والله رح اتعذب كثير. okay قول لها، قول لها خلي عينك علي، قول لها خلي عينك علي. يلا نور خليكي معي تمام. يلا okay هون يا جماعة الخير بس بلوت، اذا اشوف شيء زيادة بعطيها. شو لقيت؟ نعم؟ شو لقيت؟ وين الشيء؟ ثواني بس اجيب لك سلاح، ثواني. انا لقيت سلاحات ما اعطيني. والله يا جماعة هو ما في داعي تاخذ سلاح، فيلا تعال تعال. انت نوبة يا نور. يلا تعالي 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 تعالي، يلا تعالي، اطلعي اطلعي تعالي. وينك؟ وراكي وراكي، انا وراكي، تعالي. هون يلا اطلعي هيك. امشي يلا كيف؟ امشي امشي يلا امشي. حلو. في واحد، في واحد، في واحد هون. يلا كفو، عبي دمك عبي دمك عبي دمك، يلا عبي دمك. واحد. يا الله يا جماعة والله عبي دمك. okay صار معي جيب sniper، يلا صار تحدي easy. طيب تعالي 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 لعندي، تعالي لعندي، تعالي. شوفي نور انا هذاك اللي لابس ابيض هذا انا، شوفي تعالي يلا روحي لعندي. يلا تعالي تعالي هون لوتي دم، تعالي لوتي دم. وفي كفو. okay كفو. طيب يلا عبي دمك. كفو والله كفو والله كفو. يلا okay تعالي الحقيني، يلا تعالي نطلع على الموتور، تعالي تعالي يا نور خلصينا، تعالي. روح لها روح لها انت، روح لها. يلا تعالي. كفو والله كفو. okay عم تتعلم يا جماعة، يعني هي اذا ضلت شيء اسبوع خلص بتصير افضل لاعب في Free Fire. يلا okay تعالي نطلع بالسيارة احسن، تعالي انزل، يلا انزل. والله كفو والله كفو. okay اطلعي. والله العظيم يا جماعة اني انا مستغرب عم تسوي هيك، هذا اول game لها، اول مرة بتمسك تليفون بتجرب Free Fire. okay في واحد، في واحد، خلينا نرجع بسرعة. لا تنزل لا تنزل لا تنزل. what والله مات. يلا okay بلع بلع، يلا مات. ترى يا جماعة الخير انه فيني ادعسه حتى هو داخل كريستيان، والله ما كنت بعرف هالشيء. okay في واحد، يلا دير بالك نور، دير بالك. اوه يا ابن اللعيبة. يا تعال. نور ما عليه، نور بس بركب في السيارة. يلا لا عصت السيارة. لا انا شو سويت؟ لا هيك صار التحدي صعب. نعم زعورة. تعالي معي يلا الحقيني، تعالي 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 يلا تعالي. okay تضغط، انا واحد برقد، انا زر انا زر بالجد هذا. يلا كفو. okay لقلقت بالحكي يا جماعة. لك تعالي تعالي يا الله تعالي. سيارة انت؟ okay ثواني بس احاول اطالع السيارة، ثواني. بتضل هون. okay يلا تعال. حلو حلو حسن طالع السيارة. يلا تعال. يلا كفو. okay okay خلينا ن loot ال drop. نضرب السيارة. انا م loot ال drop والله م loot. نور ما عم تسوي شيء، بس بركب السيارة نور. okay يا جماعة شفتوا في ناس فوق، في ناس في ناس في ناس، في واحد في واحد فوق. نور ديري بالك. في سيارة وريت. لا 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 نور لا لا نوكو نور لا. تعال ساعدني وين رايح؟ okay يلا جاي جاي. يا حرام يا حرام يا حرام. قلت تعال ساعدني. طبعا يا جماعة الخير مثل ما شايفين هي متنا والله وما حسنت افوز ال game، فيلا بنجرب محاولة ثانية ونور صارت تعصب علي بتقول لي تعال ساعدني، فيلا نور باذن الله رح نفوز. قولي ان شاء الله. ان شاء الله. okay خليك معي. يلا يا جماعة الخير. okay نور هذا ال game لنا تمام باذن الله. تمام. هو شو عم يسوي نور؟ اشوف شو نور عم تسوي. يا جماعة والله رح هذا التحدي جدا جدا صعب، لانه يعني منه انا اعملها لحالي ومنه اذا ماتت مصيبة يعني. يعني عادي لو انا كنت اعملها لحالي عادي يعني، بس هي اذا ماتت خلص. الحمد لله انا ما متت ابدا. نعم؟ الحمد لله ما متت ابدا. انت اسطورة انت. اعطيني النزول يلا. رح نيجي لاخر منطقة. تمام؟ خلي العالم يزوروا. شيل السماعة الله، شيل السماعة. يا رب نفوز يا رب يا جماعة والله صعب صعب لأنه كمان rank ي عالي يعني. يلا خلينا ننزل هنيك يا رب ما يكون معنا حدا. يلا نور يلا انت يلا. انت لحالك. لا لا تروحي لحالك، خليكي معي. بتروحي لحالها يا جماعة، خليكي معي. okay اعتقد معنا ناس، معنا ناس. مشتري انا وياك في ناس. okay معنا. لا ولا خبي ولا تخبي. خبي تخبي نور، هات خبي نور. okay تخبي. يا حرام واحد دمج. يا الله نور يا اخي في معنا ناس، بس ما نور انا خسرت يا جماعة. خليك واقف جنبها، خليك واقف جنبها. انت تعالي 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 الحقيني، تعالي تعالي امشي. ما ايش مخزني السلاحات وال هذول انت؟ ما اخذت لك سلاحات، تعالي كون سلاح، تعالي ما اخذت لك اياه، تعالي. يلا خدي خدي كفو يا الله. okay في واحد، في واحد. خذ اثنين، خذ سلاحات قوي. تعالي يلا تعالي. انت من فوق؟ تعالي يلا تعالي. فوتي لهون يلا. حضربني عشان اضرب بطش بطش. يلا يا جماعة والله لازم، يلا تعالي نور. يلا تعالي تعالي تعالي. وينك؟ تعالي. انا اسمه بلا. okay انا هون، شوفي الحقيني يلا الحقيني تعالي تعالي يلا. okay يلا فوتي لهون تعالي. لا تضربي، تعالي تعالي مشان ما يسمعونا. يلا فوتي. تضربك. بعديلي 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 خليني افوت يلا. فتت. شو بعديلي؟ okay يلا نور خلينا نروح. اعتقد صار loot نا منيح يا جماعة، بس بدي كم ناقصني MP40 ورصاص SMG، فيلا نور تعالي. انا معي. يا جماعة المصيبة انه هلا كيف طالع نور من البيت، هي المصيبة. okay نطي يلا. يلا نطي، ايوه نطي. ايه كبسي عليها. ايوه والله كفو، والله كفو عاش. يلا تعالي تعالي. لحقت انا. okay اسرعي قدي، يلا قدي كفو كفو قدي. والله عاش كفو نور كفو. هنا انا هون، انا هون شايفتيني؟ يلا تعالي. تعال حسن نروح على السيارة. هي ما شغالة، هي السيارة ما شغالة، هي خربانة السيارة. أيوة. تعال يلا يلا. وينك؟ وين رايحة؟ okay في واحد، في واحد، في واحد. دير بالك دير بالك دير بالك. كفو كفو والله وقفت. حلو. ما حط لي طيب يا جماعة والله جاي جاي جاي. يلا نور ساعديني. تمام. بس انا مشتري، ما في عندي ثلج. ما معك ثلج؟ ما اخذت ثلج. عم يكسر الثلج هاد يا الله. لا بس ما يلا نور تخبي يا الله. تخبى. طيب okay تعالي. ايوه ايوه تخبي في الثلج يا عيني عليك. okay يا الله عليكم. okay knock. نور ديري بالك، ها ديري بالك نور، ديري بالك. تمام ديري بالك. ايوه خليك هون يا عيني عليكي، خليك مكمبرة. حلو. خليها، ايوه خليها ورا الثلج، خليها. اعطيني ثلج من عندك. شو؟ اعطيني ثلج من عندك. بدك ثلج من عندي؟ ما عندي ثلج، انا ما عندي ثلج. ايوه. بس واحد؟ بس واحد. okay خليني العب هون احسن شيء. okay خلينا نكمبر هون. تعالي تعالي نور، يلا تعالي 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 الحقيني، يلا تعالي. يلا. انا اسمه أبد. يلا تعالي. okay اطلعي لفوق. كفو والله كفو. يلا تعالي كمبر هون، تعالي يلا. عاش والله كفو نور. لا نور اسطورة خلص. يلا فوتي لهون، فوتي. كفو يلا. شنو راح تخبى؟ تخبي هيك يا عيني عليكي والله كفو. okay يلا يا يلا يا نور، انت خرجك ترقصي مثلي يا نور. شوفي انا عندي كل هالرقصات، انت خرجك ترقصي. عندك رقصات مثلي؟ عندي. عم تحتاج تحط راسها. okay حطي اي راسها مو مشكلة. الله والله كفو. okay والله كفو، عندي اياها الرقصة. عاش والله كفو. قدمني. نعم عملتك؟ وقف شوي. نعم وقف شوي. ياي وقفت. يلا شو عندك انت؟ طيب شو هذا الازرق؟ نعم نور. شو هذا عندك يا هذا؟ دمعات. هذا box، هذا box لونه ازرق. انت ما عندك اياه ما؟ يا حرام. ما حنا ما عندي اياه، ما حبيته كن ازاي. فرجيني نظارتك يا نور، فرجيني اياها. الله. بدي ادور على الدم انا، بس ما في دم. ايه بدك دم؟ تعالي خدي دم، تعالي. دمك كامل. شو بدك؟ اشوف كم علبة معك؟ والله صفر. كيف عرفتي؟ يلا خي هي دم. يلا شكرا. اهلين اهلين نور. ما في حدا، تعالي. وين انت؟ هي نور في واحد جنبك، في واحد جنبك، اضربيه اضربيه. هي انت. okay والله والله يا ريتني. يلا يبين. إيه كيف عرفتيني انا هون؟ طلعت عليك. okay. شو؟ بتبص على ال PC عندك، بتبص عندك على الشاشة بتشوفك انت فين. بص. لا تعالي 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 تعالي. تضربني. تضرب. ما عم اضربك، ما عم اضربك، ملك تعالي يلا تعالي. نطي يلا نطي. والله ليكي نور هاي بدك تنطي يعني بدك تركضي وتنطي. يلا لا واحد مضربني، واحد. ثانية بس يا جماعة حط سماعتين عشان اركز. okay كفو والله كفو. طيب نور الحقي الحقيني. تمام يلا اركضي يلا تعالي تعالي الحقيني، يلا الحقيني. okay هون هون هون. okay اكل 150. لا نور لا لا تدرعمي، لا لا لا. okay رجعي كفو كفو. okay طيب خلينا نكسر الثلج. wow كم ثلج معه. okay معاه ثلج، معاه ثلج. اكل هيك. عاش صورة. يلا ابلع. اديله. يلا كيف؟ لا وين عم تروحي نور؟ لا على ال zone. okay okay لا لا حلو عم تطلع من ال zone. حلو. ليه عندك انا؟ كفو والله كفو. لا يا فاهمة فاهمة كل حاجة والله شاطرة اقسم بالله. عمال تبص عندك على الشاشة وبتعرف. نعم؟ طواية عندي. معك طواية؟ يلا كيف؟ شو بدك تسوي في الطواية؟ بالضبط. بدك تضربني. okay بدك تضربي، بدك تضربيني يا نور، مو عيب عليكي، مو انا اخوكي. خذ سلاح اصلي. نعم؟ خذ سلاح اصلي. في واحد، في واحد. ديروا بالك نور. يا جماعة والله انا مشلوش ما لا ضدي لعيبة يعني كمان. okay بتعبي دم، ما بتعبي دم والله كفو. يا ربي بدرعم هو ما بدي ادرعم انا. لا نور نور نور. ليش على غزال؟ okay نور هات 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 هات. يا خسرنا. يا اخي صار تحدي صعب ولو. okay يا جماعة الخير والله ما حسنت اخذ التحدي، وحتى مركز سابع يعني صعب وكلين. برايي يا جماعة الخير اني خسرت في هالتحدي، لانه والله تحدي كثير كثير صعب. okay نور حاج تحوصي نور، لانه يا جماعة الخير انا يعني انا فيني اخذ ال booyah، حتى solo squad فيني اخذ ال booyah، بس المشكلة انه هي بدها تضل عايشة يعني، وحتى هي لا تعرف تمشي ولا تعرف تحط ثلج. بس يلا كفو نور والله كفو، عاش الله عاش. فلهون وصلنا نهاية okay شو؟ كني اصلا ما بدي ساعدك. طبعا يا جماعة الخير بعد شهر بعد بدي اعلم اللاعب لنور، خليها تعرف تمشي وتعرف تضرب، وان شاء الله بنسوي فيديو تاني معهم وبناخذ ال booyah وتكون تعرف تلعب. فيلا يا نور انهي الفيديو. السلام عليكم. قولي لهم كان معكم نور، ونشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم. يلا السلام عليكم. يلا احكي. السلام عليكم. يلا okay okay يلا مع okay يلا يلا مع السلامة يا جماعة، مع السلامة. يلا صين. وهلا والله هلا حسك. خليكوا تاخدوا صورة هنا يا حسونة وهي ماسكة التليفون كده وبتضحك. ايوه وهي ماسكة التليفون وبتضحك. قول لها تمسك التليفون تعرضه في الشاشة، قول لها تعرض تمسك التليفون تعرضه في الشاشة. okay امسكيه امسكيه. بدي ابدا انا. okay okay ايوه وتعرض الشاشة. بدي منك. قولي هجيب أميرة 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 أميرة.